صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. قال لي شو اسمك؟ قلت له اكتب يا حسين. قال لي والدك؟ قلت له علي ذاك ابو السبطين. قال لي زين امك؟ قلت له ذيك ام الحسنين. قال لي دارك؟ قلت له ما بين الحرمين. قال لي شغلك؟ قلت له خادم للحسين. عفيه. قال له سألك عن طموحك؟ قلت له موتوا يا الحسين. قال له صغير بعدك؟ قلت له هاي امان المحبين. الله الله تعيش. قال لي شبيك صغير بعدك وصابك جنون؟ قلت له لا انا ما اخفى عليك، هذا ورث الوالدين. قال لي شكتب ما عرفتك؟ قلت له امحش ما كتبته وارجع اكتب يا حسين. وارجع اكتب يا حسين. الله الله. صلوا على اللهم صل. تسلم تسلم، يحفظك الحسين.